السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حسام الجمل. اتكلمنا الحلقة السابقة عن استلام الوحدة من المالك، نص تشطيب، وإيه هي الملاحظات اللي احنا بنركز عليها واحنا بنستلم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن أنا استلمت الوحدة بتاعتي وعايز أشطبها، فبالتالي لازم ان انا ابدا افكر هشطب ازاي. بس قبل ما انا افكر اشطب ازاي، وطالما انا بخطط للموضوع، فهنستعين بالكلمه او الجمله الشهيره للكاتب الاقتصادي الامريكي بيتر دراكر، اللي قال ان قضاء 7 ساعات في التخطيط بافكار واهداف واضحه لهو أحسن وأفضل نتيجة لقضاء 7 أيام بدون توجيه أو أهداف. من هنا نقدر نعرف إن أي حاجة بيتم التخطيط ليها مسبقا هتوفر عليا الجهد والوقت والمال. وفي التشطيب بالذات احنا محتاجين ان احنا نوفر كل دقيقة. طيب احنا عشان نبدأ نوفر كل الحاجات ديت في عملية التشطيب، معناته ان انا لازم استعين بمهندس ديكور او مصمم داخلي. لازم ان هو يقعد مع المالك نفسه، لان في الاول والاخر انت اللي هتعيش في المكان دوت. فانت اللي هتطلب، هقول والله انا محتاج هنا ان انا اعمل الكيتشن، محتاج ان الكيتشن والله يبقى امريكي، لا انا مش عاجبني، عايزه ان هو مثلا كيتشن مغلق علشان مثلا الروائح والحاجات دي. انا محتاج هنا غرفه النوم الرئيسيه بتاعتي، هنا غرفه الاولاد، هنا الريسبشن، هنا انا هستقبل الضيوف، هنا هعمل مكتبي. دي اللي هي الحاجات الاساسيه. وبعد كده هو بيشوف ايه هي الالوان وايه هي الاستايلات الحابه عليك انت شخصيا. التصميمات بتبقى عندنا كذا نوع من التصميم، في الكلاسيك، في المودرن، في التمبرري، في يعني في كذا نوع من التصميم. بيبدأ يعرض عليك المصمم ايه الحاجة اللي انت حابة نفسيا ليك فيها، ومن ساعتها بيبدأ ياخد الجاد لاين ان هو يبدأ يشتغل ويبدأ يطور شغله في عملية التصميم. ايه اللي هيفيدني مهندس الديكور او مصمم الداخلي؟ مهندس الديكور او مصمم الداخلي هو ما هواش دلوقتي من الناحيه الرفاهيه ان انا اقول ان انا والله جبت مهندس ديكور عشان يعمل لي شقتي. لا، مهندس الديكور دلوقتي بقى ليه اولويات في عمليه التشطيب. والحقيقه ان احنا كمان لازم ناخد بالنا ان مش اي حد هو مهندس ديكور، ولا اي حد شغال في التشطيب معناته ان هو بقى مصمم داخلي. التصميم الداخلي هو دراسة وفن وعلم، وعندنا في مصر يعني عمالقة في التصميم الداخلي ومهندسين كبار في التصميم الداخلي. التصميم الداخلي هو حاجة من أساسيات التشطيب والتنفيذ. طيب هيفيدني بإيه؟ التصميم الداخلي أول حاجة عشان تعرفه هو عبارة إن أنا بحل جميع المشاكل المعمارية اللي موجودة عندي في الوحدة اللي أنا خدتها، سواء كانت الوحدة دي سكنية أو تجارية أو إدارية. هو دراسة لكل زاوية وكل سنتي موجود في الوحدة اللي أنا خدتها. غير كده كمان ان هي بتبقى بتنفذ او اللي هي عملية تطابق وعملية تنفيذ لرغباتك اللي انت عايزها واللي كمان ما انتش عايزها او مش فاكرها. المصمم هنا هو بياخد المعلومات والداتا دي كلها ويبدأ يحطها في اطار هندسي تصميمي واضح، وبيبدأ يعالج كل اريا وحيز موجود عندك في المكان. فبيبدأ يدرسها من ناحية الحركة، من ناحية الإضاءة، من ناحية
الاستعمال نفسه بتاع الشخص، من ناحيه الالوان، من ناحيه حاجات كتيره، بيبدا ان هو يلبي لك الاحتياجات بتاعتك انت بس بصوره سهله جدا وبصوره واضحه. يبدا يشوف فين هي اساسا اماكن البسيطه، يعني مخطط الكهرباء بتاعك. بدل ما انا اجي اخلص الشقه بتاعتي واحس ان انا والله لا، محتاج ان هنا هو تكون في فيشه تانية، محتاج ان انا يكون في عندي هنا وحده اضاءه، مش لاقي لها كهرباء، احط بقى مشترك واحط مش عارف ايه، وتبدا المشاكل في اثناء بقى لما ابدا اخلص شغلي وابدا ان انا اقعد في المكان واستعمله، الاقي بقى المشاكل تبدا تطلع كلها، لان مفيش تخطيط ولا في تصميم حصل في الاول. ولكن انت مع التصميم والتخطيط بتلاقي ان كل حاجه المصمم بيفكر لك فيها، بيفكر لك اذا انت قعدت في الزاويه ديت انت محتاج ايه في الزاويه ديت، محتاج شاحن موبايل، محتاج كهرباء، محتاج ان انت تقرا، محتاج ان انت تشوف التلفزيون، محتاج كرسي مريح، محتاج لون معين يتحط في الاريا ديت عشان حالتك المزاجيه تبقى كويسه. وهنا بنلاقي ان التصميم بيتعرض لكل حاجه، حتى سيكولوجيه الالوان، وسيكولوجيه الالوان من الاشياء المهمه والكبيره اللي هي بتاثر على نفسيه البني ادم نفسه في المكان المحيط به. فعشان كده هو التخطيط والتصميم هما الحاجه الجاد لاين بتاعك، اللي انت مجرد ما انت بتبدا تشتغل فيه بتلاقي نفسك ان انت في التنفيذ كل حاجه واضحه عندك بالنسبه لك. فانت بدل ما ان انت هيكون التنفيذ عندك بياخد بالخمس وست شهور وفي الاخر يطلع حاجه غير اللي انت متخيلها او اللي في بالك، لا، لما يكون انا معايا خرائط واضحه ومعايا معلومات واضحه لكل حاجه انا هعملها ومترتبه ايه هي الاولويات وايه هي الحاجات اللي انا هشتغلها، فهتلاقي ان عمليه التنفيذ بقت في وقت قصير جدا، وفي الاخر الشكل والذوق العام اللي انت هتكون راضي عنه هو ده اللي هيكون موجود.